عندك 50 مليون اولا 500 الف درهم وكلشي كيقول لك شري الدار شري الدار شري الدار. اليوم جيت نقول لك بلا الهضره ماشي بالدوره غلطه، ولكن ناقصه وناقصه بزاف. شي واحد في المغرب اللي جمع 50 مليون سنتيم راه ماشي شخص عادي. هذا الشخص صبر وحرم راسو من بزاف ديال الحوايج، خرجات، سفريات، طوموبيل جديده، لي ريستورون، باش يقدر يجمع هذا المبلغ هذا كامل. ومن بعد سنين ملي جمع هذا المبلغ هذا كلشي تيقول ليه شري في مراكش، لا شري في دبي، لا شري في الدار البيضاء، لا اجي شري حدا الملعب. ولكن حتى واحد ما كيسولو السؤال الصحيح، والسؤال الصحيح هي ماشي فين غادي تشري، ولكن واش اصلا خاصك تشري. واش 50 مليون سنتيم تحطها في العقار هو احسن استثمار، ولا كاينه شي حاجه واحده اخرى فين تقدر تحط هاد الفلوس هادو ويكون عندك مخاطر اللي هما اقل؟ هذا الفيديو هو الجواب ديال هاد الناس على هاد الاسئله. سميتي محمد الشكر، بديت من عائله فقيره وبلا بيستون، واليوم كوفاوندر ديال جروب ستي هير اللي عندها اكثر من 13 اوتيل وابارت اوتيل وسي كابيتال اللي كتستثمر في الفنادق مشاريع كتجاوز 50 مليار. جيت نشارك معكم التجارب ديالي والدروس اللي تعلمت. الغلط الاول اللي كيديروه الناس هو انهم كيشريو من خوف، الخوف انه يزقل الهمزه، الخوف انه يزقل الهوته، وما عندوش تجربه وكيقلب يقول لك ما تفوتني الفرصه هنايا، اجي نشوفوا هادو راه تيقولوا بقاو لهم غير جوج، اجي نشوفوا هاد البلاصه راه كلشي كيهضر عليها، وكيبقى عايش في هاد السكيرسيتي هادي او هاد الموقف انه خايف يزقل شي حاجه. وهذه اخيب حاجه يقدر يديرها مستثمر المبتدئ، حيت ملي كيشري من خوف ما كيفكرش وما كيديرش حسابه وما كيديرش دراسه على داك المشروع ولا داك الاستثمار اللي غادي يدير واش هو اللي مناسبه او لا. ما كيفكر غير خاصني دابا نقرر ونشري قبل ما يفوت الفوت. انا جيت اليوم باش نقول لك في العقار ديما غادي يكونوا فرص، هذا العام، العام الجاي، العام اللي موراه، وديما غادي يكونوا الهوتات. داكشي علاش ما تسرعش وماشي ديك الفرصه اللي كتشوف قدامك هي اخر فرصه ما غاديش تعاود بحالها، ديما غادي تعاودوا الفرص. غير خذ وقتك من موقف ثقه في المشروع، ماشي من موقف خوف انه غادي يسالي وغيتباع وغتفوتك الهوته. داكشي علاش كنقول المستثمر الذكي ما كيتبعش الكره، كيتبع الترافيك. الغلط الثاني اللي كيديروا بزاف ديال الناس هو انه كيمشي ويشري في مدينه اللي كبيره ومشهوره غير حيت كلشي كيهضر عليها، مراكش، طنجه، الدار البيضاء. اللي بغيت نقول لكم هو تقدر تكون المدينه اللي كاين انت فيها واخا ماشي مدينه كبيره يكونوا فيها فرص احسن من مدينه كبيره. وعند تجربه كيسولوني اصدقاء ديالي تيقول لي انا لقيت واحد البلاطو بيرو في المحمديه او في الرشيديه او في برشيد غنشريها بالثمن هذا والكرا ديالها كاين بالثمن هذا. كنلقى دوك الارقام تيخلي واحد العائد ديال 9%، 10%، و11%. هاد الارقام ما غتلقاوهمش في مراكش ولا في الدار البيضاء بحكم المنافسه اللي كاينه تماك، حيت ملي كلشي عنده شقه ولا عنده بلاطو بيرو وباغي يكري كيوليو كيتنافسوا غير على الثمن، واحد ينقص على الاخر باش في الاخر واحد فيهم غادي ياخذ المارشي وغادي يكري. اما في مدن صغارين تقدر تلقى باللي ما كاينش اصلا بيروات كافيين وبزاف الاطباء والمهندسين كيقلبوا على بيروات. ملي كتاخذ داك البيرو راه ضامن انه غادي تلقى الكاري ديالو وطلع الثمن اللي بغيتي وغادي يعطيوه ليك حيت ما كاينش عرض كافي. داكشي علاش في هذه الحالات هادو مدن صغارين يقدروا يعطيوك عائد على الاستثمار احسن من المدن اللي هما كبارين. بالاضافه لانه بيجي ديال 50 مليون صعيب تلقاه في مدينه كبيره، ولكن تلقاه في شي حاجه مزيانه في مدينه صغيره واللي هي تقدر تكون مدينتك. الغلط رقم 3 اللي كنشوف هو انه الناس كيحسبوا العائد ديالهم على الاستثمار بلا ما يحسبوا فيه المصاريف ديال التسيير. تيقول لك هذا الاستثمار غادي يخلي واحد العائد سنوي ديال 7% على الاستثمار ديالي، ولكن ما كيحسبوش بزاف ديال الحوايج. الضريبه على النظافه اللي تقدر تاخذ له شهر ديال الكرا في كل عام، الضريبه على الدخل اللي تقدر تمشي بين 10% و15%، بعض الحالات حتى 20%، الصيانه الا خرج لك الراي وكرفص ليه الدار خاصو يعاود يصلحها ويعاود يصبغها، المصاريف ديال الوسيط اللي جاب لك العقار ولا اللي جاب لك اللي غيكري عندك العقار، مصاريف الشراء او النوطير اللي تقدر توصل حتى ل 6 و7%. وزيد على هذا الشيء واحد شهرين اللي خصك تاخذ بعين الاعتبار انك راك ما كاريش فيها، حكم انه يقدر يخرج لك الراي الاول والوقت اللي غتلقى لك الراي الثاني خصك تاخذ بعين الاعتبار واحد شهرين في العام اللي غتكون فيه العقار ديالك خاوي. وكاين ضرائب ومصاريف جديده اللي تزادوا في قانون المالي 2026 اللي في حاله ما كان العقار اكثر من 300 الف درهم داز بالكاش راك تخلص عليها 2%. وهذا القانون غادي يبدا التطبيق ديالو ابتداء من 1 يوليوز 2026، وحيت بزاف ديال الناس في المغرب كيشريو بالكاش هذا الشيء غادي ياثر عليهم. هذا الشيء كامل ماشي باش نقول لك ما تستثمرش في العقار، ولكن باش نقول لك كيفاش دير استثمار بالطريقه الصحيحه. وهذا هو الفرق بين الناس اللي استثمروا معايا في نفس الوقت اللي بديت فيه انا الاستثمار وحصلوا على نتائج مغايره تماما للنتائج اللي حصلت عليها انا. ولا استفدتي شي حاجه من هادشي اللي قلت حتى لدابا صيفط هذا الفيديو لشي واحد اللي كتعرفوا عنده 500 الف درهم باغي يستثمرها وما عارفش فين باش تفيدو، وخلي لي كومونتير قول لي فين وصلتي نتايا، واش يلاه بادي باش تجمع الفلوس او لا جمعتي 500 الف درهم او لا جمعتي اكثر من 500 الف درهم، واش من مدينه كتفكر تستثمر فيها. غادي نقرا كاع لي كومونتير ونجاوبكم عليهم. الا عندك 50 مليون او لا 500 الف درهم وباغي تستثمر فاليوم بالنسبه لي عندك ثلاثه ديال الاختيارات. الاختيار الاول هو انك تشري عقار بوحدك تكون الملك الوحيد ديالو. الخيار الثاني تدخل في استثمار كبر ويكونوا معك شركاء فيه. الاختيار الثالث هو الاستثمار المبلغ هذا في البورصه او لا في لي زو بي سي في ان. كل واحد من هاد الاختيارات عنده عائد ديالو وعنده المخاطر ديالو. اليوم غنعطيك الارقام الحقيقيه ديال كل واحد فيهم وانت قرر. الخيار رقم 1 هو انك تاخذ عقار ب 500 الف درهم في مدينه الرباط. هذا العقار يقدر يكون عباره عن شقه،
يقدر يكون عباره عن محل تجاري، يقدر يكون عباره عن بلاطو. عارف بزاف ديال الناس غادي يجيو يقولوا لي مسيو شكر واش انت تسطيتي، واش باقي شي عقار في الرباط ب 500,000 درهم؟ انا كنسمعكم ملي كنقول 500,000 درهم راه ما كنهضرش على العقار اللي هو جديد في قلب اكدال ولا في قلب حي الرياض، ولكن الا مشيتي شفتي احياء اللي هما ثانويه وشفتي عقار اللي ماشي بالضروري يكون جديد يكون دوزيام ما، فكتلقى هاد الاثمنه وتلقى حتى اقل منه. ولكن قبل ما تشري سول على البلان داميناجمون ديالك بلاصه كيفاش داير، واش داكشي اللي غتشري داخل في شي برنامج ديال الترياب في هذيك المنطقه او لا. في مدينه الرباط يقدر يكون عندك واحد العائد ديال 8 و 9% اللي كيخليك واحد العائد صافي ديال 6.68%، بمعنى الاستثمار ديال 500,000 درهم في مدينه الرباط غادي يخليك واحد الربح صافي اللي كيتجاوز 33,000 درهم في السنه، اللي هي اكثر من 2700 درهم في الشهر خاليه من جميع المصاريف والضرائب. بزاف ديال الناس غادي يقولوا 2700 درهم وانا حاط 50 مليون، اللي ما كيعرفوش بزاف ديال الناس هو راك انت ما كتاخذش 2700 درهم، هذاك العقار عام مورا عام راه كيهز في القيمه ديالو. من بعد 3 سنين داك العقار مابقاش تساوي 50 مليون ولا تساوي ممكن 60 مليون او لا اكثر، بعدا كتربح نتايا في المدخول اللي كتاخذ كل شهر وكتربح في القيمه ديال العقار اللي كيزيد كل شهر. الا جمعتي هاد الجوج مع بعضياتهم راه كتلقى بلي عندك واحد العائد على الاستثمار اللي كيتجاوز 12-15%. النص فيه كتاخذو كل شهر والنص الاخر كتاخذو ملي كتبيع العقار. الخيار الثاني هو اللي ما كيعرفوش بزاف ديال الناس، وانه عوض ما تشري عقار صغير بوحدك تقدر تشري عقار اكبر مع مجموعه اخرى من المستثمرين، بحال المشاريع اللي كدير ستي كابيتال. بمعنى مثلا كاين واحد المشروع اللي خصو 50 مليون درهم يقدر يجمع 10 المستثمرين او لا اقل، لكل واحد فيهم داخل 5 مليون ديال الدرهم، وهذا كيعطيه الحق في واحد الحصه من ذاك المشروع اللي يقدر يكون فيه مئات الغرف الفندقيه. والافونتاج ديال هذا النوع ديال الاستثمار وانه تيكون عندك واحد العائد اللي اكبر بزاف من الاستثمار في الشقه عاديه، تيكون عندك مخاطر اللي هما اقل، كتكون منوع اكثر الريسك ديالك. ولكن باش تشارك ودير مشروع مع ناس واحد اخرين مساله الثقه مهمه بزاف. ما تنقولش هذا الاختيار هذا باش نقول لك اجي استثمر معايا، لا بالعكس كنقولوا لك حيت انا كنت في نفس الوضع، بديت بالاستثمارات اللي هما صغارين، كنعيا منطقات اللي كندير عائد صافي ديال 5% ولا 6%. هاد النوع ديال الاستثمارات هما اللي خلاوني نشوف عائد على الاستثمار اللي كيتجاوز 10%. الخيار رقم 3 واللي بزاف ديال الناس كيهضروا عليه مؤخرا اللي هي البورصه في المغرب او لا ما يعرف بمازي، واللي هي الاستثمار في البورصه المغربيه. مازي في 2025 درت واحد العائد اللي كيتجاوز 27%. يعني الا استثمرتي 500,000 درهم في بدايه ديال سنه 2025 فراه في الاخر ديال سنه 2025 هذيك 500,000 درهم ولات 638,000 درهم في سنه واحده من غير ما دير والو. هادشي كامل مزيان، ولكن بغيت نقول لك الحقيقه اللي ما كيقولوهاش ليك في الفيديوهات، اللي هي البورصه تقدر تطلع وتنزل. مثلا خلال 3 سيمانات فقط في 2026 البورصه ديال مازي نقصات ب 12%، حيت الاستثمار في البورصه يقدر يطلع كما يقدر ينزل. ولكن الناس اللي كيستثمروا على المدى البعيد يقدروا يكون عندهم واحد العائد ديال 7-8%. ولكن الناس اللي كيقلبوا انه يحط فلوسه في الاول العام في الاخر العام يدير عائد اللي هو كبير فراه يقدر يخسر فلوسه، حيت البورصه حتى هي استثمار اللي خاصو الدراسه وخاصو البحث، والمستثمر ما خصوش يكون غير خايف انه يزقل الهوته ويحط فلوسه بلا اي دراسه. اما لو بي سي في ام فراه كيعطيك واحد العائد ديال 3.5% حتى 3.8%، ولكن مضمون عائد ناقص. ولكن كاين واحد النوع ديال الناس اللي غادي يعجبهم. دابا فاش كنقارنوا الثلاثه ديال الاختيارات ما كاينش اختيار واحد اللي مناسب جميع الفئات ديال الناس، ولكن كل واحد على حسب الاهداف ديالو وراس المال ديالو فوقاش غادي يقدر يحتاج هاد الفلوس هادو يختار النوع ديال الاستثمار اللي غادي يناسب. ولكن كاينه حاجه وحده اللي كتجمعنا كاملين واللي هو اسوء قرار تقدر تاخذه، وانك تخلي دوك الفلوس واقفين في البنكه، حيت بسبب التضخم هادوك الفلوس اللي حطهم في البنكه عام ورا عام كيفقدوا القيمه ديالهم، المستفيد الوحيد منهم هو البنكه. دابا الا كنتي قررتي انك تستثمر في العقار فالسؤال اللي غادي يجي من بعد هو اش من بلاصه، والجواب ديالي غادي يفاجئ بزاف ديال الناس، حيت المدن اللي كيهضروا عليهم اغلبيه الناس ماشي من المدن اللي كنوصي بهم مستثمر اللي عنده 500,000 درهم وباغي يبدا. الاختيار ديالي شخصيا الا كانت عندي 500,000 درهم نستثمرها في العقار فغادي نختار بين مدينه الرباط ومدينه قنيطره. مدينه الرباط حيت باقي عندها مستقبل زاهر وفيها طلب على مدار السنه بحكم كيجيو لها الدبلوماسيين، طلبه، رجال الاعمال. وقنيطره حيت مازال حتى واحد ما كيهضر عليها. الاثمنه اللي كاينين فيها اليوم هما الاثمنه اللي كانوا في سنه 2018 ما تبدلوش بزاف. زعل هذا الشيء كاع المشاريع والاستثمارات اللي كيداروا في مدينه قنيطره والمصانع، كمثال مصنع جوطيون اللي غادي يكون اكبر مصنع البطاريات في افريقيا باستثمار اللي كيتجاوز 5.6 مليار ديال الدولار. وغير هذا المصنع بوحدو غادي يوظف اكثر من 10,000 شخص. هاد الناس ماشي بالضروره كاينين اليوم كاملين في قنيطره، كاين اللي غادي يجي من مدينه اخرى باش يسكن تما، كاين خاصهم فين يسكنوا، خاصهم ما ياكلوا وفين يخرجوا. وهذا الشيء غادي يصنع طلب حقيقي على العقار في مدينه القنيطره، غادي يخلي الاثمنه غادي تزاد من بعد. وهذا هو النوع ديال الفرص اللي حتى واحد ما كيهضر عليهم. دابا نلخص لك هذا الشيء كامل على حسب الوضعيه اللي كاين انت فيها. الا جمعتي 500,000 درهم من السالاريا ولا من لونتربرونيا فراك تكرفتي بزاف باش تجمع الفلوس هادو. ما خاصكش تشري من موقع خوف انك تزقل الهوته. خذ وقتك الكافي ودرس السوق وفهم الاستثمار في العقار قبل ما دير اول استثمار ديالك. اما الا كنتي مغربي عايش في اوروبا وعندك 50,000 اورو باغي تستثمرها فراه الاستثمار في العقار في المغرب
المغرب غادي يعطيك واحد العائد بالدرهم وواحد السيوله بالاضافه للدعم ديال السكن اللي حتى تقدر تستافد منه لصالح حتى 2028 اللي يقدر يخليك تستافد من واحد المبلغ اللي كيوصل حتى ل 100,000 درهم الا كان هذا هو اول عقار غادي تشري في المغرب. اما الا كان عندك عقار وباغي تنوع اكثر وباغي تكبر من الاستثمار ديالك وتقلب على عوائد اللي كيتجاوزوا 10%، فننصحك تستثمر في مشاريع فندقيه، وغتلقى معلومات اكثر في ستيكابيتال.ما، وغنخلي لك اللين في الديسكريبسيون لتحت.